طفولي كمان هاي الباقة الحلوة كتير، أنا كتير بحبها هاي الباقة. شوفوا ما أحلى شكلها، كتير حلوة. عرق الشجر طبعا، هذا عرق شجر طبيعي. طلع ما أحلى ألوان الريزن مع الجولد اكسسوارز، مع الفلاورز، مع الخزف، مع الكريستالات الحلوة، مع الورد الأحمر. شوفوا من الخلف ما أحلى شكلها. أنا هاي اللوحة كتير بحبها، هاي من فوق وهاي من الخلف. شوفوا ما أحلى ألوان الخشب. أنا أعشق عروق الشجر، قديش بحب أتفنن فيها بالباقات. هاي من الخلف وهاي من الأمام. شوفوا ما أحلاها، إن شاء الله أكون عم بعطيها حقها للباقات بالتصوير.